الله الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. الله الله الله. يعني بنقول لك الله بالطبقة تبعك والله ما عم نحسن. الله ما شاء الله. ما شاء الله. صوت عالي ما شاء الله. وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر. الله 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 يا حبيبي. الله أكبر. ربنا معك. الله الله يعني الله. جل الصانع. ما شاء الله. ومن أحسن